مولانا العزيز، نحن في جميع الأديان يحكمها العديد من القيم السامية التي جاءت بها التعاليم السماوية. برأيك ما هي أكثر القيم التي هي موحدة وموجودة في كل الأديان يمكننا بها أن نصنع مستقبلا أجمل ونواجه بها تحديات هذا العصر الحالي؟ طبعا حاليا يعني طبعا نحن نشوف الاشياء الكثيره. يعني كيف يعني نحن نواجه كما حضرتك قلت. اصلا انا اظن يعني ابرز قيم الاخلاقيه مشتركه بين الاديان يعني طبعا. ونحن نستطيع ان نختار تلك الاخلاق. كل الدول وكل الاديان في هذا الوقت خاصه الزمن تحتاج لهذه القيم الاخلاقيه. هي وحيد العدل والانصاف. ابرز القيم ابرز القيم الاخلاقيه العدل والانصاف. بيان الظلم، يعني الوقف مع المظلومين، تبين حقوق المظلومين. الله اكبر. لان مولانا كما حضرتك تعرف ويقال يعني الدوله العادله تبقى والله وان كانت كافره، والدوله الظالمه يعني تفنى وان كانت مسلمه. يعني بسبب العدل نحن نبقى، وبسبب الظلم نفنى. ابرز قيم في العالم دلوقتي بين الاديان وكل الدول. ضروري نحن نختار هذه القيم الاخلاقيه والساميه، هي العدل والانصاف. وبدون العدل نحن لا نبقى والله، نحن نفنى. وان الله سبحانه وتعالى بين هذا الشيء في القران العظيم. وتلك في سوره الكهف، تلك القرى اهلكناهم لما ظلموا. الله. تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. يعني أن الله سبحانه وتعالى يبين يوضح هذا الشيء. لماذا نحن أهلكنا؟ لماذا نحن دمرنا تبرنا هذه القرى والدول؟ لماذا؟ بسبب الظلم. هم يظلمون على الأهل، هم يضطهدون، يعني هم لا يقيمون العدل والإنصاف. بهذا السبب ضروري يجب علينا أن نختار هذه القيم الأخلاقية لإقامة العدل والإنصاف. كل الدول وكل الأديان يا مولانا.